بسم الله. بدي أبدأ في تحضير الباستا. بضيف شوي من زيت الزيتون وابدأ في قلية من الثوم يا سمير. طبعا الباستا أنا سلقها سمير ومجهزها حبيبي. راح أضيف شوي من الباذنجان فوق الثوم وأخلي شوي بدي أحطه على الوجه مباشرة. راح أنزل برب أو باللحم الآن يا سمير. هي تقريبا نص كيلو لحمة. عندي رب بندورة وعندي بندورة بيتية. عندي كمان جبنة البارميزان وعندي الباستا المسلوقة، ملح وفلفل، وأكيد راح أضيف عليه جبنة موزاريلا على الوجه. هون راح أضيف شوي من الفلفل الأسود، وهي كمان شوي من الملح، مش شوي يعني، بدنا الملح الأكل منيح. رب البندورة حتى نعزز النكهة. تمام. وشوي بدنا نحوسها شوي صغيرة مع اللحمات. هون طبعا بستغلي البندورة البيتية مع المنكهات كلها. الآن بدنا نضيف الباستا. إذا فرن أبو سوارة الآن مسخن على 200 مئوي فوق وتحت مع المروحة، وجاهز لاستقبال صينية الباستا حتى نحمرها ونطبخها. الآن راح أضيف يا سمير هالباستا المسلوقة والمجهزة أنا، ونضيف عليها جبنة البرميزان. هاي أيوة. أثناء الطبخ. أثناء الطبخ حرك يا سمير حوستين هيك. أول ما تغلي عندي مباشرة رايحين نحطها بالصينية ونضيف عليها جبنة البرميزان. 200 مئوي تقريبا بدنا نتركها ربع ساعة ثلث ساعة تتطبخ وتاخذ لون حلو.